أنتم تسمعوا في 90 دقيقة. مرحبا بكم على فهم. شكرا على المتابعه هذه في 90 دقيقه باش نحكيو على نود اكتواليتي. برشا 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 عندنا احداث هنيه اليوم. شكيب درويش، طارق الكحلاوي، مرحبا بكم. مرحبا. الفريق غدوي اليوم نتمناو الصحه والشفاء لباقي الفريق. كل حد كيفاش، ما تخافوش معنا حتى حد كورونا الحمد لله. احلام العبدلي ان شاء الله ترجع لنا لاباس مريضه شويه كيف سفيان بن حميده وخليل يلتحق بنا غدوه. دونك باش نحكيو على لقاء رئيس الجمهوريه مع سفراء بلدان الاتحاد الاوروبي، تصريحات في علاقه بالنهضه بالمسيره ترينو اللي كان باش يجي من قابس. باش نحكيو ايضا على لقاء رئيس مجلس نواب الشعب بسفير الولايات المتحده الامريكيه. باش نحكيو على الكامور والاضراب اليوم في تطاوين، وباش يكون ضيفنا نبيل عبد اللطيف هو عضو الوفد المفاوض في الكامور. خلينا نرجعوا بالتفاصيل على كل المعطيات حول الملف هذا اللي ما حبش يتحل. في الاثناء وقبل ما نبداو فرحان متغشش، الاخبار اللي جاء توا هو القرار بالافراج عن رئيس حزب قلب تونس نبيل القروي حسب المعلومات المتوفرة حاليا، ونحن بصدد الاتصال بمحامي سيد نبيل القروي باش نفهموا أكثر المعطيات القضائية والقانونية بدقة. على ما يبدو صار تجاوب مع نتيجة الاختبار التكميلي وطلبات المحامين في القضية، وسيتم الإفراج عن نبيل القروي بضمان مبلغ قد يتراوح بين 25 مليار و30 مليار. شكيب العملية هذه تصير الضمانات المالية ولا إفراج في علاقة بقضايا جارية؟ لا تصير عادي، ما عليها حتى شبهة انه تلاعب ولا تدخل فلتان ولا علتان في الموضوع. العكس، عنا بقنن الموضوع، عنا فصول في مجلة الإجراءات الجزائية اللي تسمح وتجيز للسيد حاكم تحقيق في أنه ولا للمحكمة المتعهدة في أنه تفرج عن شخص إما بضمان شخصي أنه تجيب ما يسمى بكفالة الوجه، وإلا بضمان مالي، معناها تقول لك قداش المبلغ اللي يلزم تأمينه، وعلى أساس ولا بعد التأمين هذاك يتم التسريح ويتم الإفراج. عادي، موضوع قانوني، فما أكثر من مادة من مواد مجلة الإجراءات الجزائية اللي تنظم هذا. هل أنه سنبيل قادر أنه يجمع المبلغ هذايا ويأمنه؟ إذا قادر يأمن المبلغ هذايا أكيد سيفعل قرار الإفراج عنه بعد معاينة عملية التأمين كما يجب للمبلغ، ما ينقصوا حتى مليم في الخزينه العامه للبلاد التونسيه. ولا دونك لازمنا نشوفوا هل وقع تامين المبلغ، هل هما بصدد تامين المبلغ. طارق على خاطر باتصالنا بالناطق الرسمي للقطب القضائي ياكد لنا انه فعلا القاضي استجاب لطلبات المحامين في علاقه بالابقاء على السيد نبيل القروي في حاله سراح. لو تسمح. اي تفضل. لا ما راو خلينا نكونوا زاد واضحين، ما نسيتش نقول لك حاجه. حتى الموضوع هذا يقبل الطعن بالاستئناف من طرف النيابه العموميه. علاش تخزر لي بعين واحد لا بس مش معناها انا مش حطلع صافي عجله الافراج عن نبيل القروي. اما قلت نجم النيابه العموميه تقول لك لا، انا ما نحبش يتم الافراج عنه بضمان ولا من غير ضمان. هل هما باش يستناو فوات اجل 4 ايام وانه يولي القرار هذاك بات ويامنوا بعد الفلوس، والا باش يستعجلوا هما التامين وبعد النيابه العموميه تستينف ويبقى السيد هذا موقوف ويمشي عند السيد الوكيل العام ودائره هو استئناف النيابه العموميه سيستماتيك يصير بطريقه آلية. أظن أنه النيابة العمومية ولا تقديرية وعادة وحسب الأعراف تستينف وقت اللي تبدا الحاجه في علاقه بالنظام العام ولا 30 مليار وشو خزينه الدوله باش نبداو واضحين. معناها انا وارد انه الهيئه الدفاع عنه تستنى اولا انه النيابه العموميه ما تستينفش فوات اجل 4 ايام من تاريخ القرار هذا، ومن بعد تسعى في توفير المبلغ وتامينه. هكا تقديري الخاص معه. لا خلينا نبداو ساعه واضحين وبعيد على المسائل الاخرى الكل. اطلاق السراح لا يعني البراءه، هو لم يتم اعلان براءته اليوم، يعني بالعكس هو تم تاكيد اللي فما مشكل. الضمان تم تقديره بناء على شنو هنا شكيب ينجم يصلح بناء على الاختبار. يعني فما امكانيه تهرب او تهرب ضريبي او تهريب اموال او غيره بتلك القيمه، بحيث او ربما اكثر، بحيث الضمان هو في علاقه بالاموال اللي فيهم مشكل. معناتها هو بالعكس هو اقرار اللي فما مشكل. لهنا الضمان اذا هو في مقابل، يعني بشرط هو سراح مشروط بتوفير الضمان اللي اكد اللي فما مشكل في الملف واللي السيد ماهوش بريء معناتها يللش. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه
اللي مهم زاد ما عنده قرينه البراءه ما تنساش. لا طبعا عنده فما قانونيين يسمعوا فينا. لا نقصد لا يقول لك شيء اللي الاتهام. القرار ساعة سامحني، هو احنا توا عندنا الاخبار من السيد محسن الدالي انه يقول لنا الضمان قدره 10 مليون دينار. ما همش 30 هما 10 مليون دينار. وقاضي التحقيق بالقطب القضائي الاقتصادي والمالي قرر الافراج المؤقت جوستومون طارق في المنحة اللي كنت تتحدث عليه عن نبيل القروي بضمان تأمين مبلغ مالي قدره 10 مليون دينار. هذا الناطق باسم القطب القضائي الاقتصادي والمالي سيد محسن الدالي. دونك الخبر هذايا هو صحيح، ولكن لن يتم الإفراج عن نبيل القروي ولن يغادر السجن إلا بعد تأمين المبلغ المذكور بخزينة الدولة. دونك 10 مليارات داكوردو. يعني هذا هو هذا الإجراء احنا توا اللي عندنا فوالا. يعني هو توا ماهوش البرة من الحبس، هو مازال في الإيقاف إلى أن يتم التأمين والضمان. هذا الدليل اللي فما مشكل فعلي في الدوسي نتاعو، اللي صاير فعلا مؤشرات أو على الأقل قرائن اللي فما مشكل في الاختبار نتاعو. اذا الاختبار نتاعو ورا لي يلزم يوفر، يعني مش يخرج هكاك بدون مقابل. الدالي هل انه النيابه العموميه ستطعن بوجه الاستئناف بعد القرار هذا؟ بعد لا يأمنوا ولا قبل القرار باسم النيابه العموميه. هو محسن الدالي يعني يحكي باسم المحكمه، هو باسم القطب القضائي المالي، ولكن هو صادفه هو نيابه عموميه. صحيح صادفه هو يتكلم باسم القطب القضائي الاقتصادي والمالي. اما ما نعرفوش انه هل انه النيابه العموميه قررت ان تستأنف القرار هذا ولا، لانه صارت راهو مرات انه يعرض والتحقيق يفرج بضمان مالي والنيابه العموميه تقول لك لا. انا خلينا نعمل ملاحظه اخرى اللي برشا ناس تشوف فيها تسال فيها. البارح برك صار حوار اخر مع السيد راشد الغنوشي اللي قال فيه اللي قالوا قبل اللي هو بريء وسيخرج معززا مكرما. راهو ما تنجمش في السياقات نتاعنا وفي اطار الطعون الموجوده في جزء من القضاء والملف نتاع طيب راشد وغيره من المسائل، ما تنجمش تنفي من ذهنيه المتلقي العام في تونس اللي فما تاثير في القضيه هذه. انا مانيش قاعد نقول فما تاثير، مانيش قاعد نقول اما هذا راهو باش تطرح بسبب التصريحات المتواتره لرئيس البرلمان رئيس حركه النهضه في ذات الموضوع، لانه لم يمتنع على التعليق على الموضوع. والبارح حاول اكد قال اخي نحن حليفنا تحب نقولوا ما ناكدوا الاتهامات نتاعو. ليه ماكش مطالب؟ لا تاكد الاتهامات، لا تنفي الاتهامات، انت ماكش معني جمله بالموضوع. هذا سامحني شكيب، هذا الانطباع اللي يحكي عليه طارق راهو موجود، ما نجموش ننفيه. ولكن شكيب انا عندي متابعة صغيرة ضئيلة جدا للملفات هذه. يظهر لي القضاء التونسي ماشي في منحى أنه في بعض القضايا ذات الصبغة هذه الجبائية الضريبية أنه لا يمشي في موضوع سلب الحرية، ولكن يؤمن أكثر ما يمكن لخزينة الدولة، لأنه الهدف شنو هو استرجاع الأموال، ماهوش أنك تخلي شخص في السجن. هذا ولا لا؟ انا معك، انا معك خلود ونبصم بالعشره على اللي تقوله. المشكل في انه عندنا شخص كان منافس رئيس جمهوريه، عندنا شخص ويترأس حزب وتسيست الموضوع ونفهم زاد عمليه تسييسه. اما راهو ما ننساوش راهي جرائم ماليه يفضلكم، راهي مش قتل ولا اغتصاب، جرائم ماليه يفترض ان سنه الافراج يا خويا حط ضمان مالي. تينا رئيس جمهوريه باش يقترح صلح جزائي على الناس هذوما، تدفع ويتم تبرئتك معناه وتولي صفحه بيضاء. فما نبالغوش برشا اذا جرائم ماليه ومستعده الناس تدفع فلوس تعبي معنا خزينه الدوله التونسيه الى حين البت في الملفات، فلا بأس بالامر ذاك وفليكن. وهذا تمشي حتى تمشي عالمي حتى في فقه القضاء انه الانسنه في علاقه بالجرائم الماليه. به شكرا لكم. اذا كان فما جست ملاحظه برك شاء الله الانسنه تشمل جميع انواع الجرائم بما فيها الطفل اللي ملوح 17 سنه على خاطر زطله و30 سنه على خاطر زطله. الطفل هذا طاهر. شفت حتى توا فما شعارات تعاطف مع حتى شباب تونسي حتى في الحيوت اللي نشوف شعار سيب طاهر. ان شاء الله الناس الكل يقع انسنه وما نشوفش فما ايرارشي وترتب في الانسنه. لا مواطنين درجه اولى وناس مواطنين يلزم. لا طارق يلزم اللي يضغط للانسنه في القضايا الماليه يضغط في نفس الوقت على خاطر الامور لا تتجاوز اموال قد تعرف موقفي في الموضوع هذا. قلت النجم ونلقاو حتى حيل قضائيه حميده باش نلقاو صيغه نتاع التخفيف على السيد هذا. ولكن حبيت نقولوا راهو فما منطق لوجيك، بمعنى مش من جهه نقولوا نحبوا صلح جزائي في الجرائم الماليه ومن جهه نشددوا على الناس، مش من جهه نقولوا اسمى سوار الكتروني ومراقبه الكترونيه كعقوبات بديله ولا اجراءات احترازيه بديله، ومن جهه نثقلوا على الناس يكون نبيل القروي ولا غير نبيل القروي. ان شاء الله ما يكونش بالتراتبيه والتمييز. عندك الحق، عندك الحق انه الناس الكل يكونوا سواسيه.
لانه أنا معك. اي فهمت؟ علاش انا هذا مش صاير، طارق احساسي. خلينا كما انت نعرفك تو بيداغوجيك استاذ. اذا كان توا نحكيو على ان كورون فقه قضاء قاعد يتكون في العالم وفي تونس لانسنه القضايا الماليه، القضايا نمشيو زاد نضغطوا انه القاضي التونسي اليوم يقدر في علاقه بقضايا الزاطله، يقدر عنده الحق راه باش يقدر. يقول لا يقول لا ما نحطوش 22 سنه لا ما نحطوش في الحبس، هذا تهيئ ما نعرفش شنو ما كان الاستهلاك وكل. سامحني معني دونك لا تتجزأ الامور، لا تتجزأ. فاصل نرجع معكم مباشره الفرحان متغش مع خلود مبروك على EFM أحلى راديو. رجعنا لكم في 90 دقيقة. مرحبا بكم الناس الكل، فرحانين ولا متغشين؟ طارق الكحلاوي وشاكي بدرويش. خلينا نشوفوا شاكي. طارق اخزر معايا، استنى ليه مش انت شاكي عنده قلب لشكون يا طارق؟ تخيل انا نصدق. لا لشكون تتوقع لشكون القلب اليوم؟ المره اللي فاتت عملوا قيس سعيد، اليوم زاد القيس سعيد. تفضل. انا نصدقوا كي يعمل قيس سعيد. انا بدي نصدقوا. شكيب اليوم جيتوا كلك حب وغرام للرئيس الجمهوريه، هات نسمعوا ساعه التصريح اللي يخليك في حاله الانشراح هذه. في ظل تفاقم عوامل الهشاشة البيئية ودورها في تعميق الأزمات وخلق مناخ للتهميش وانتشار التنظيمات الإرهابية والتطرف العنيف والجريمة المنظمة، بالإضافة إلى ارتفاع موجات الهجرة غير النظامية واحتدام الصراعات على منابع المياه ومصادر الغذاء، نجدد دعوتنا لمجلس الأمن من أجل مقاربة شاملة لمعالجة هذه الأخطار البيئية، كما ندعو إلى توفير الدعم المادي اللازم للهيئات الأممية والدولية المتخصصة لتمكينها من القيام بدورها. حبيت اليوم نحكي لكم على حلمتنا الخضراء وجرتنا الخضراء. I have a green dream. في مداخلة للرئيس قيس سعيد أمام مجلس الأمن القومي اللي بشأن المناخ، التغيرات المناخية، البيئة. بصراحة قداش تمنيت أنه السيد رئيس يستقبل مناخيين ولا بيئيين ولا ناس تحب وتعشق حاجة اسمها بيئة ومناخ، ينصحوه كيفاش يعبي الخطاب متاعه، كيفاش يأثر، كيفاش يغذيه بشواهد وبحكايات حلوة تغذي وتكبر حلمتنا الخضراء وجرتنا الخضراء. قداش تمنيت أنه الرئيس يتحدث عن الانتقال الطاقي. بالمناسبة انتقاله هو من رئيس الطاقة السلبية إلى رئيس الطاقة الإيجابية. قداش تمنيت. هو سعيد علاش لا ما ينشرش السعادة وحق التوانسة في أنهم يسعدوا. تمنيت أنه يحكي على تونس الخضراء. تصور ما قالش كلمة تونس الخضراء، تونس الزيتون والزيت والزواتنا. يا طارق يا اخوي نسمع فيك. تونس المحروسة تونس المحروسة تونس المحروسة والهادية والمهدية. يتحدث عن حلمتنا الخضراء، جرتنا الخضراء. تمنيت يتحدث عن كوب تونس. علاش كوب 21 وكوب باريس؟ لا عنا كوبنا الخاصة. يتحدث على حاجة اسمها طارق وتحت رقابتك. نعم. اسمها الجرين ديل تونسي. الجرين ديل تونسي، صفقة تفاهمات وتعاقدات خضراء أما تونسية. تمنيته يحكي على الجهد اللي يبذل في استثمار الشمس والقبض على الريح وتحويله إلى طاقة نظيفة وخضراء، عن المراوح وطواحين الهواء. أما رد بالك، مش طواحين الهواية والهوة والوهم. تمنيته يحكينا على السعي للتركيز على هيئة دستورية اسمها الهيئة المستدامة وحماية حقوق الأجيال القادمة ومدسترة. ونعرف الرئيس قيس سعيد ديما يقول لنا الدستور، كل الدستور لا غير الدستور، وهذه هيئة مدسترة ما قالش فيها شطر كلمة، وهو الضامن لحماية الدستور كما يقول. تمنيته يتحدث عن الاقتصاد الأخضر والسياحة الخضراء وتراثنا اللامادي المسجل باليونسكو، الفلاحة البيو والسلو فود عكس الفاست فود. يفتح شهية العالم على الأقل للوجهة التونسية. تونس النكهة، تونس البنة وتونس البية خويا طارق. والهوية التوابلية، توابل معناها فيها هويتنا، والهوية الروائحية
تونس العطر والعطارين، وليلنا الأخضر، ليلنا الأليل كما يقولوا العرب، A Night in Tunisia. هذه غنتها عام 61 إلا فيتس جيرالد، غنتها عام 91 وتمتدح في الليل التونسي A Night in Tunisia. وعلاش ما احكي لهمش على ناس البستنة أو جيناها، يقول لهم اللي انتدبنا آلاف البستانيين وآلاف الجناينية، وعلى يدهم وبفضلهم باش يكون عندنا أحزمة خضراء، أكل هاشتاج تريز افري وير، وباش نغرسوا مليار شجرة. تصور قدام مجلس الأمن القومي يقول رانا عندنا مشروع رئاسي في غرس مليار شجرة. أو السخاء والكرم البيئي، الرئاسة وقت تبسط يدها بيئيا، هذوما باش يرجعوا لتونس خضرتها. علاش لا؟ باش يحولوا تونس ونسكر إلى بستان كبير. حلمتي خضرة I have a green dream. The mood is the same, moon above you, aglow with its cool evening light, but shining at night in Tunisia, never does it shine. عندنا بوتنسيال شكيب، انا موافقتك. اللي حكيت عليه الكل، التابل والكرويه نو سانسيرمون. باش نعطيك كلمه طارق، انا مانيش موافقتك. مثلا شنو نعطي رايي؟ قريت كتاب ضخم على الهويه الروائحيه، راهي حاجه مهمه. بيان سور انا موافقتك زاده في هذايا، مانيش موافقتك في قراءتك لما قاله قيس سعيد. باش نعطي رايي على خاطر انا ظهر لي هو رئيس جمهوريه يتحدث كما يتحدث الشعب نتاعو. علاش احنا بالك في تونس نقوموا الصباح نخموا في الاوزون وفي التحولات المناخيه، وعندنا احنا وقت، خلقوا لنا وقت هكا ولا لا؟ طارق انا ظهر لي متماهي مع ما يجب ان يقول رئيس الجمهوريه في امور المناخ. لا، هو توا الحاجات اللي اقترحها كل شكيب اللي تمنى حلم انها تتقال في الخطاب وحتى تروحوا في البلاصه هذيك، تمنى انه هذيك الحاجات اللي يقولها. يعني هو اذا كان فما حاجه اسمها طواحين الهواء، هي الحاجات اللي قلتها انت. علاش نبداو بالبسنه؟ تصور انت في مشوا للعالم ونقول لهم سنصدر لكم تجربه البسنه اللي صارت في تطاوين وقفصه وكذا، الناس قاعده في ديارها وما فماش بسنه، وننتدبوا في الناس نعطيو فيهم فلوس من غير ما نعملوا بسنه. هذه حاجه تستحق الفخر ونقولوها قدام الناس في الامم المتحده. لا. اثنين، الهيئه الدستوريه اللي هي مهمه جدا، وانتر بارونتيز خدمنا عليها في اليتاس وقتها وعملنا عليها داير دراسه مقترح كيفاش نجم تكون في 2014. اخي هو مسؤول انها توا اتعملت، اخي مش البرلمان. كيف هيئات دستوريه اخرى فات الاجل وما عملهاش؟ تحبوا يقولوا لهم راه عندنا نخبه سياسيه وبرلمانيه غير قادره حتى تعمل لنا هيئه دستوريه نورمالمون ما فيهاش استقطاب سياسي وما عندهاش علاقه مباشره بالاستقطابات السياسيه وتخص البيئه والاجيال. انا الحاجه اللي نشكرك عليها ونرفع عليها القلب هي حتى اغنيه نايت ان تونيزيا اللي هي برشا ما سمعتهاش، ويعطيك الصحه. شكرا بالحق. هيلة لا حبيت نقول لا اكيد جاز باش يجمع بيني وبين طارق. قبل حبيت نقولوا انه راه البستنه ولت كلمه كريهه في البلاد، لكن نجم تكون كلمه من ذهب، كلمه حميده لو نعبيوها بنشاط وبرؤيه وتصور ونستفزوا كل الناس لاستفزاز الحلو، ونعبيوها من اجل انه نغرسوا مليار شجره. هذا واحد. اثنين، قيس سعيد عمره ما قال كلمه على الهيئه الدستوريه هذه، حتى لو كلمه حمل سيدي النواب مسؤوليات وما يسالش انه يحرك حزامه البرلماني. اليوم عنده حزام برلماني ينجم يتحرك باش يعجل بتركيز الهيئه هذه. باش نرجعوا لقيس سعيد، ولكن في اجتماع اخر مع سفراء بلدان الاتحاد الاوروبي المعتمدين بتونس باش نسمعوا تصريح من بعد شويه. قيس سعيد باللغه الفرنسيه يتحدث مع لي زامباسادور، يقول لهم انستابيليتي مي نرجعوا بعد شويه. ما قبل طارق متغشش، عندك مشكله مع الشمينو متغشش. مستحيل تكون عندي ما بالشومينو مشكل، تحدثنا عليها قبل كمنشأة عمومية كيف التنسار عندها برشا مشاكل. انا نحكي انا مشكلتي حاجة اخرى، متغشش ولا مش عارف بالضبط، اما متقلق. معناتها البارح شفت حاجة مطلب من المكتب الجهوي لحركة النهضة في جابس الى الشمندفير، الى الرئيس مدير العام تاع الشمندفير، يقول له نحبوا نكريو سفرة خاصة متاع الترينوات متاعكم من جابس لتونس باش تشارك في المسيرة متاع 27 فيفري. تقول قايل شنو المشكلة؟ كيف ما قال ربما عندنا ستاتيو لهنا متاع الكاتب العام بيدو بعد باش يفسر، قال لنا شعب النهضة يحتاج أكثر من ترام. شعب النهضة
يلزموا معناتها طبعا لا تكفيه الحافلات، وباش يمشي ينشط الحياه الاقتصاديه شعب النهضه في من جابس او من جنوب في تونس. هو يعني لهنا خلينا نبداو بالحاجه. انت عندك حزب في الحكم يحضر في مسيره مكاتبه الجهويه تخرق في ابسط قواعد الحظر اللي عندنا في تونس تو، اللي هو التنقل بين المدن، وبشكل رسمي معناتها حزب حاكم يخرق ويطلب بلوتو خاطر ما تمش الاستجابه للطلب، يطلب خرقا للتنقل بين المدن. اثنين اخي توا في الاخر شنو هي الفكره نتاع رانا قويين برشا، رانا نحن شعب. انا من الاول داير احد الاشكالات وقتها كانت مع الدكتور مرزوقي استعماله مره الشعب النهضه، كانت عندي معها مشكله الكلمه. خاطر كلمه الشعب النهضي شنو؟ فما شعب النهضه وشعب النداء وشعب التيار وشعب، هالفكره نتاع نحن شعب وانتم شعب ولنا دين ولكم دينكم، وهالمنطق هذايا التقسيمي مش باهي وفي برشا غرور. ومره اخرى نرجع راهي المسيره هذه فينالمون بشوي بشويه قاعد توريني اللي النهضه من الناحيه النفسيه قاعده تمر بوضعيه نتاع ازمه وجوديه، واللي المسيره في الاساس هي حاله نتاع ثيرابي، نتاع وضعيه نتاع ثيرابي نتاع رانا لاباس. صحيح قاعدين نهبطوا من 1,500,000 لل 500,000، اما رانا لاباس. صحيح رانا في زاويه سياسيه توا وعملنا على المشيشي باش نقلبوا به الطاوله، اما رانا لاباس. صحيح حليفنا اليميني قاعد يدفنا في القاعده الانتخابيه نتاعنا، اما رانا لاباس. صحيح بعد 10 سنين كنا بشكل او باخر في السلطه، قطار التنميه ما وصلناه لحتى بلاصه، اما لاباس نجموا نكريو قطار ورانا قويين. قوي بقوه البلد، مش قوي بانك قادر انك تحشد في وقت اللي تعرف اللي قاعد تتهرى انت خبير. نحب نقول اخر حاجه بعد هذايا البارح في الليل في اطار الدعايه للمسيره اللي اونتر بارونتيز ما عندي بالعكس، انا عكس الناس تقول بحزب في السلطه ما عندوش الحق. لا حقه كيف حق بقيه الاحزاب يمشي للشارع، ما عندي حتى مشكله معاه. ان شاء الله اونتر بارونتيز السيد وزير الداخليه بالنيابه هشام المشيشي اللي المسيره خارجه باش تدعمه، ان شاء الله يتصرف بنفس الشكل المهني والامني اللي عملوا معاه مسيره المعارضه. المسيره طارق باش نرجعوا لها في ساعه نختموا معاه. السبونسوريزي اللي حتى تحطت البارح على صفحه حركه النهضه وعلى صفحه رئيس حركه النهضه راشد الغنوشي نتاع تصويره التاريخيه نتاع المسيره نتاع 9 افريل اللي فيها من اجل حكومه وطنيه، من اجل برلمان تونسي، مسيرة الثبات والدفاع عن المؤسسات هذيا راهي 27. التصويره القديمه لابد من حكومه وطنيه لتسقط الامتيازات، لابد من برلمان تونسي. وش حتى حركه النهضه والسيد رجل لابد للمسيره ان تستمر. كأنه معناتها مازال ما عندناش حكومه وطنيه، مازال ما عندناش تسقط الامتيازات اللي نصحوهم انتر بارونتيز بالتصويره هذه اكوتيد لا بلاك، امتداد للحركه الوطنيه المسيره هذه. كأنه مازلنا ما حققناهمش الاشياء هذوما، كأنه ما زالت المسيره من يعني دوبل ترونشون وغالطه برشا الفكره. وزيد اذا كان صح نصح خاطر فما توا الفريق الاستشاري اللي جاي مما ينسب للحركه الدستوريه سي الغرياني اذا كان صحهم بالحكايه هذه راهو معناتها دخلهم في الحيط. بسرعه شكيب تعليق على خاطر بعد شويه الزابينج باش يكون فيه تصريحات لراشد الغنوشي لنور الدين البحيري لغازي الشواشي، والحديث جوستومون على المسيره هذه وعلى موقف اليوم حركه النهضه من الكتله الديمقراطيه. طارق كان يقول انه حركه النهضه تعيش ازمه وجوديه، معناها هابطين يعملوا في ثيرابي. وشعب النهضه هي العباره استعمال شعب النهضه هي بوغ راسوري القواعد نتاع النهضه، راكم شعب وحدكم، راكم بتفكيركم باعدادكم يمكن ان تكونون شعب داخل الشعب. فما كلمه مفتاح في اللي قالوا توا طارق الثيرابي هذه، ولكن يبدو لي انه السياسيين كل الطبقه السياسيه في البلاد كلها في حاجه انه تتعالج. هذا متفقين فيه، اما المسيره هذه لا حبيت اقول لا نعرف لا حبيت نقول لك لا معناها الثيرابي هذه كي تسمع محمد عمار يقول لك راهو حب يتعشى مع الرئيس الغنوشي راهو عمل رساله لانه افتقد عشوات كرتاج حب يمشي يتعشى مع الرئيس. معناها تعرف بالحق بجده يلزم نامنوا حقنا ولا فاكسان الكل السياسيين اللي عندنا. هذا واحد. اثنين، انا بدي ما نفهمش صاير في النهضه، يبدو انه النهضويين على اعصابهم، يبدو انه ما نجموش يتماسكوا
قدام الاستفزاز اللي يتعرضوا له. بمعنى كي يشوفوا شو اسمها للا عبير موسي تجمع في الناس والناس تقول عندها في الشارع وتعبي وعندها شعبيتها وهذه راهي مستقبل بلاد وباش تحكم. وشفنا لهنا صديقي وخويا معناه خليل اللي يمتدح في الموضوع هذا. كي تجي اليوم تلقى قيس سعيد يهبط ومسيره كامله وراه، واحيانا فيها المرتجل والعفو وفيها المصطنع وغير عفوي. فما ناس قال لك يشبينا نحن ماناش ولاد شارع، نحن عندنا زاد شارع، عندنا كذا وتونا هبطوا ونعبيه وكذا باهي. ولكن هل انه باش يعبيوا مليونيه؟ صعيب انه يعبيوا مليونيه. هل انه هذا باش يغير؟ مش باش يغير، باش يزيد تين بالله. انا معاك وانا قلتها قبل، راهو هذا في مخاطر صحيه. كل واحد يخرج للشارع ويهبط للشارع ويعبي الشارع الا باش يسيء ويهدد الامن الصحي في البلاد. هذا مهم انه يتقال. انا فما شكون قال لي شو باش يصير بعد نهار السبت؟ يظن فما كان راح اي بعد شيء ما مشيت بدل. تبقى حاجه اخرى. ويبدو انه المنافسه مع عبير موسي خلت انه يتم استدعاء موضوع 9 افريل 38 اللي بالحق انا لحد الساعه مانيش فاهمه. معناها تم الاستيلاء على برلمان تونسي وعندنا مقيم عام مهم مواجهته. تحب تقول لا راي ما تستاثرش سكر بهذه انه عبير موسي ما تستاثرش بالارث الدستوري. حتى نحن عندنا كلمه في الارث الدستوري وراو علي بلهوان واحد منا. هذاك علاش ربطنا بين هالاستمراريه هذه بين افريل 38 واليوم معنا 27. بصراحه فهم برشا اسئله تطرح، ولكن يبدو انه البلاد تحت حاله من التشنج والاستفزاز، وربي يحسن العاقبه. اليوم انا في تعويض الاحلام العبدلي في الزابينج. ان شاء الله لاباس حلومه كانت تسمع فينا. البدايه باش تكون بالشان الاقتصادي وراجعين للسياسه وراجعين في التصريحات السياسيه، ولكن يلزمنا نحكيو على وكاله موديس اللي خفضت تصنيف تونس السيادي. شنو معناها وما هي المخاطر؟ نسمعوا رضا شكندالي الخبير الاقتصادي ونرجعوا. الخطر وين يكمن انه في المراجعه القادمه يعني بعد 3 شهور ثم امكانيه اذا كان احنا ما نتجاوزوش هالمشاكل هذوما انا نهبطوا الى الكاتيجوري سي، وهي كاتيجوري ما نجموش نخرجوا على الاسواق الماليه العالميه. وهذا يمثل مشكل خطير برشا، لأنه الميزانية نتاع الدولة لسنة 2021 احتياجات كبيرة من الموارد الخارجية تقارب تقريبا 16.8 مليار دينار. بالتالي المطلوب شنو؟ المطلوب أن يقع استقرار سياسي، الإسراع بالتفاوض مع صندوق النقد الدولي، لأنه صندوق النقد الدولي اللي كما تفاوضوش معه توا تصعب علينا الحصول على الموارد من المؤسسات الأخرى وكذلك من الأسواق المالية العالمية. لكن نردوا بالنا مش تحت ضغط الحاجة أنه نقبلوا كل شيء. ولا دونك باش نلخصوا الموضوع، الترتيبات هذه تنقص من الثقة في تونس من قبل المانحين الدوليين وتوري اللي احنا ما نجموش نخلصوا ديون. لا هو تو نحن انا رجعت البارح من اللي المده اللي فاتت السنوات اللي فاتت الكل كيفاش المساله ماشيه كورب وهابطه بشكل مستمر. ما هيش هابطه فقط العام هذا ولا العام اللي قبله، هابطه من مده طويله. لكن توا شنو هي المشكل؟ كي نوصلوا للبيتروا والاوتلوك نيجاتيف، معناتها البرسبكتيف الجايه تبدو سلبيه. بما يعني باش يعاودوا يعملونا ريفيو من هنا 3-6 شهور اخرين. وقتاش تجي 3-6 شهور اخرين؟ وقت اللي ديجا كيف ما قال الكوعلي باش يبدا يحضر في روحه يمشي للمارشي لبرا. وقتها فما امكانيه هبطك للسي AA1، وقتها دخلنا في كاتيجوري اخرى البلوطه اللي هي وقتها انت تحت وقتها الامكانيه نتاع غير قادر انك تدفع ديونك، ووقتها تولي نسبة التسليف نتاعك تفوق 10%، واللي حاجة كارثية برشا. هنا القرار نتاع موديز مرتبط بشكل واضح بالشأن السياسي. هذا عامل آخر يورينا، وقالوها عامل آخر يورينا اللي الوضع الحالي لا يمكن أن يستمر. حكومة بالصيغة هذه حكومة مؤقتة بدون اي فاعليه وبدون اي ثقه ومصداقيه، ما عادش حتى في الداخل ولات على مستوى المرجعيات هذه الماليه والنقديه حكومه غير قادره على الاستمرار، وهي تتنفس تحت الماء. باهي نمشيو للتطاوين. اليوم فما اضراب عام، خلينا نسمعوا طارق الحداد رئيس تنسيقيه هكا تنسيقيه الكامور، عن الناطق الرسمي عن تنسيقيه الكامور، ونرجو. اتحاد الشغل اللي هو اتحاد الخراب، اتحاد الصناعة والتجارة، الاتحاد البق وكلكم تبقوا.
اهلي تطاوين يوما ما قالوا لنا ديروا نادوا الناس الكل وشاركوا الناس الكل وما تهزوش مسؤوليه على ارواحكم ودخلوهم في العجه ودخلوهم مرروها العجه ومسطوها بان بالكاشف اللي تطاوين الشعب يتحد ويوقف مع بعضه تصير كل شيء. المنظمات هذا في ولايه تطاوين لا عندكم حتى مفعول ولا تقدوا ولا تحلوا ولا تقدوا وتربطوا. ما دامنا احنا عندنا حاضنه شعبيه بالطريقه هذه كتنسيقيه تعتصام الكامور واهالي تطاوين الكل معانا. احنا زاد رانا ناس نفهموا الاضراب بحول الله يوم واحد. الميساج بحول الله وصل للحكومه. راي المنظمات لا تعني شيء في تطاوين. بحول الله نقابلوكم به في الظهر في الفانا. بروا بالله يتقوا وجوهكم على الاقل ما عادش توروا للناس. خلاص الرخله وقريبا الدخله. نرجع مع ضيفنا بعد شويه نبيل عبد اللطيف اللي هو عضو في الوفد المفاوض حول ملف الكامور. نرجع للاتفاق اللي وقع ابرامه في شهر اكتوبر 2020 بتنفيذ بنود الاتفاق، لانه اصلا الاتفاق هو بتاريخ 16 جويلية 2017 والفانا رهينه يا شكيب. كلمه كلمتين هنا ماشيين للفانا. الرخله الضخله هنا سكرنا الفانا هنا حلينا الفانا. عليه هكا نجم نقول كلمه على موديزه كلمه توا ذكرت شكيب مثال نقول لك علاش. خاطر هذا يعني انه ما عادش نحن جديرين ائتمانيا. هذا مس من جدارتنا الائتمانيه. وموديز صنفت طبقه سياسيه موديت. هذا حبيت نوصل حبيت تعمل شاعر على روحه. حبيت توصل هل شاعر فنان جاز يعمل لنا في لي جو. هذوما يفترض شكيب هذوما اللي انت قلت يعطيهم الحق ونكومروها الكل. علاش هك؟ انا جايك اما اللي حبيت نقوله نتمنى انه موديز يكون ورقه ضغط على السياسيين في البلاد باش يحاولوا يجتمعوا ويلقاو مخارج موحده وكلمه واحده باش نعديوها للضيق نتاعنا. هذا واحد. اثنين في موضوع توا الضخله والرخله والفانا والكامور وهلو مجر وسيد الحداد طارق الحداد. الدرس اللي يلزم نخرجوا به خلود هو راو اللي يتوقع انه اليوم باش يحرج الحكومه ويحشرها في الزاويه كي هي مش قادره على انه تنفذ الالتزامات نتاعها ووعودها وتوفي بالامضاء نتاعو راهو واهم. لانه اضرار عدم تنفيذ الحكومه لالتزاماتها باش يمس الناس الكل. بمعنى اليوم شفناش يحكي على الاتحاد عم توصل الشغل وعلى الاعراف وممكن يحكي على هيئه المحامين وممكن رئيس قيس سعيد غير مرحب به في تطاوين. بمعنى انه المضار مضار كبيره. هذاك علاش انا قلت لك اذا الحكومه يلزم الناس كل تتساند بحكومتها بنقابتها بالمجتمع المدني برئاسه الجمهوريه تلقى حل في التنفيذ للالتزامات هذه وللوعود هذه. لانه المتضرر مش كان هشام المشيش ولا راجل غنوش، راهو قيس سعيد، راهو نور الدين طبوبي، راهو ماجول، راهو كلهم والطبقه السياسيه كل متضرره. وهذا يعني انه بدينا نحكيو على انفلات وخروج على هالمنظمات هذه. وانا هذه حاجه تقلقني. ذاك علاش قلت لك البلاد عندها مصلحه في انه اتحاد يضم الناس كل يجمع الناس كل قوي واحد موحد، لانه هذا مهم للبلاد. طارق سمعت تحليل او انطباع من عند مواطن عادي معناها صباح يتحدث في الموضوع، قال تو انتم خذتكم معناها كيفاش طارق الحداد رذل بهذه الطريقه المنظمات الوطنيه في تونس والاتحاد وبكم هي الوضعيه كلها مرذله. معناها ايش بكم وجعكم قلبكم كان على الحكايه هذه وهما شكون بهم اللي عندهم وعود وما وقعش الايفاء بها رغم انه حكومه كامله تعهدت بذلك. لا انا بجوز ملاحظه على حكايه اتحاد الخراب خاطر تحس هذا حزام كامل قاعد يعاودها وعاود. اخي هو ما هو صحح الاتفاقيه السابقه في مقر الاتحاد تو ولا اتحاد خراب. يعني فما مشكله في المصداقيه كي تبدا من شيره تحتاج اتحاد شغل يولي باهي وقت اللي صي عندك الكاتب العام تاع الاتحاد ما عادش موجود تولي ما اللي صاحبك تولي معناتها هو يولي في لحظه يولي اتحاد خراب. لان نسيسوا في علاقه مضاد. اما نحب نرجع اللي بفايده. انا نعتبر توا نحن وهذا والموديز وعديد والاضرابات اللي صايره في كل بلاصه نحن في مرحله نسميها زنقه المشيشي. نحن تو في زنقه المشيشي. الزنقه بمعنى من الدارج نتاعنا معناتها الممر المسدود زنقه زي المشيشي هو زنقه ما نجمش يخرجك لحتى بلاصه باهيه. مش زنقه عنقني مش زنقه عنقني وزنقه بالمعنى حتى المصري يقول لك زنقه حاجه مخنوق صحيح مزنوق يقول لك اخوك مزنوق. اخوك ما سماش كان هشام المشيشي. رد بالك هو كهو رد بالك هو سيتان اكزامبل. هالوضع هذايا سيتان اكزامبل انه في النهايه السلطه التنفيذيه اللي صحت معها الاتفاقيه. قلناها من البدايه. شكيب ما حبش صدقنا قال اي هاف دريم وتستيرا ولبسنا تعمل 66 كيف ونصدروا نموذج ونقريوه في الجامعات الامريكيه ونمشيو نورمالمون يمشيو يعملوا فورماسيون ويوليو فورماتور دي فورماتور وكذا
الى اخره ونعملوا تكوين في الموضوع هذا. طلع الموضوع في الاصل هي وهم بالاخر كذبه اللي صارت. راهو اعطيوهم اتفاق لا يمكن تطبيقه. هنا المشكل، حكومه لا يمكن ان تمضي على اتفاقيات قادره على تفعيلها، واي واحد يدق عليه الباب مره اخرى المشيشي، اي واحد يدق عليه الباب يقول له اسمع رد بالك يمشي صح. هذا انسان غير قادر انه يقود حكومه. نحن زنقه المشيشي هذه هي المشكله الرئيسيه في الكامور وغيرها. ايه ما تثبت الناس الكل امان يا طارق، راهي تثبت الناس الكل يا طارق. راولينا عباره ليتابليشمنت هذا كله ميتابليشمنت ونحن خارج السيستم. انا نحكي توا ما نحكي لك كيفاش باش تتحل المشكله. عقده المنشار وين؟ انا نقول لك حاجه قيس سعيد نكمل لك. قيس سعيد ما تجيش تخرجوا توا النهضه ما تجيش تخرجها من البرلمان. لا يمكن حل البرلمان ولا يمكن نرجعوا للموضوع. نذكرك بحاجه نذكركش بحاجه. قيس سعيد تتذكر تصريح المستشار الاقتصادي ولا الاجتماعي في كرتاج اللي قال عنا حلول للكامور ولا وين؟ سامحني عاد. لا قيس سعيد يخزر عند خشمه. ونقول لك علاش يخزر عند الخشم نتاعو؟ لانه يعتقد انه اليوم باش يحرج هشام المشيشي ويحطوا في زنقه اذا السيد هذا يعجز عن تنفيذ وعود. اخي تحط هشام المشيشي على قيس سعيد على الطبوبي على مجهول كل على رج غنوشي كلهم تحطوا في زنقه. خلينا الموضوع نرجعوا له. اللي توا في الزنقه هو فما امكانيه باش نخرجوا منها الزنقه بقيس سعيد بالغنوشي بالبرلمان الحالي. المهم يلزمنا نبدلوا لها اسمها. بنود الاتفاق لم يقع تنفيذها لليوم. احنا باش نرجعوا الموضوع بدايه الماضي ساعه مع نبيل عبد اللطيف عضو الوفد المفاوض في تطاوين حول ملف الكامور. باش نمشيو مره اخرى مع رئيس الجمهوريه قيس سعيد، المره ذي في اجتماع مع سفراء بلدان الاتحاد الاوروبي المعتمدين بتونس، تصريح باللغه الفرنسيه. ونرجعوا لا خذ وقتك. Mais la situation politique elle n'est pas très stable. Ce n'est pas le problème de l'instabilité gouvernementale. L'exemple de l'Italie, il y avait une instabilité gouvernementale, mais il y avait une stabilité politique. Deux concepts tout à fait différents. L'instabilité gouvernementale sous la 3e ou la 4e République en France ou en Italie. En Tunisie, il y a cette instabilité gouvernementale. Il y a eu des gouvernements, des remaniements, il y a toujours ces pourparlers qui n'en finissent pas. Mais j'insiste sur le respect des règles constitutionnelles malgré ces querelles qui n'en finissent pas malheureusement. La Tunisie mérite un meilleur sort. Elle a tous les moyens, toutes les possibilités d'être une démocratie réelle, loin des petits calculs. Pour moi, c'est une occasion pour parler du constitutionnalisme, du voyage difficile de la liberté dans le monde entier. Un voyage long, mais c'est notre sort. عدم استقرار، الوضعيه فيها برشا عدم استقرار، فما بوغ بارلي، فما برشا حديث، تحويرات حكوميه، ولكن رغم ذلك رئيس الجمهوريه حارس على تطبيق الدستور، وفي نفس الوقت استشهد بتجارب اخرى في العالم على اساس انه راهو عدم الاستقرار هذا الحكومي لا يعني انه البلاد كلها غير مستقله. شكيب شبيك تخزر شبيك متاثر والله. لا بالحق تحليل في حديث رئيس الجمهوريه مع ممثلي سفراء الاتحاد الاوروبي مهم جدا. راه شو المهم؟ مهم الحديث اللي كان يحكي فيه، هو قاعد يتوجه تقريبا الى كل دول الاتحاد الاوروبي. راهو معناها عامله صابه كي طابه عامله صابه. معناها نستنوا تو في صابه دبلوماسيه انه باش تجينا تمويلات وباش تعبى الموارد ومشاريعنا الكبرى باش يتم تمويلها، واللقاح معناها باش يوصل لنا كنزم بالمجان ويبصونا روسنا ويثنيوا معنا على الديمقراطيه التونسيه وعلى الرئيس قيس سعيد ثقافته وفهمه واستيعابه للموضوع هذا والحيويه اللي هو عليها وفضل تونس على اوروبا وعلى والله العظيم، والله صدقوني معناها تبعت انصدمت معناها بالاداء البارد واللي ما فيه حتى حماسه وحتى حيويه وحتى السحر وحتى جاذبيه. صراحه عندنا رئيس ماهوش سحار، نحن لازمنا قص عاجره
يلزمنا قصعاج السياسه في اوقات كيما هكا، اوقات الذمه والزنقه اللي كان يحكي عليها طارق. يلزمنا واحد قصعاجي، يلزمنا واحد يعبي الجمله. اخوي يتكلم عربيه، اذا المساحه الفرنسيه اللي عندك ضيقه مش قادره ممكن تعبر بها على افكارك الكبرى والشوانه الكبرى، خويا يحكي بالعربيه والناس تترجم، لانه فما ضيق في المساحه اللسانيه واللغويه خلته ما يوصل شيء. انا ما فهمتش الانستابيليتي والستابيليتي والتلاين وما نعرفش. كان تلاين نتمنى نكونوا على خطاها، التلاين على الاقل تنسلكوها مع سي هذا ماريو دراغي وكذا اللي جمعها بسانك اتوال بالشعبويين باليمين بهلم جر وعنده اولويات واجنده ووضوح. انا شو نحكي لك حاجه، انا راي بصراحه وكانه قيس سعيد يحب ينتصر للروح ومش ينتصر للبلاد. مع الاسف انه ناس هذه قاعد تجتمع مع احزاب ورئيس برلمان وكذا باش يقول هاو انا قيس سعيد راني نعشق حاجه اسمها الحريات، عشقتي وحلمتي هي الحريات وراو عن الديمقراطيه وراو. انا ناكد كنت نتمنى ونتمنى انه في الكاستنج الرئاسي المقبل انه الرئيس ينتدب بحد فما اختصاصيين في موضوع البراند. طبعا نكمل حاجه برك في موضوع البراند، فما اختصاصيين، فما لا فما صنايعي. لا والله هاو قلبي عليه، قلبي على البلاد صعب، قلبي على البلاد. فما صنايعيه في البراند. فرنسا عامله جابت نادي وكبارات في موضوع ليماج دو مارك، دفعت لهم ما دفعت لهم باش يعملوا اون استراتيجي دو براند، اون استراتيجي دو ليماج دو مارك نتاع فرنسا، كيفاش نبيعوا الوجهه التونسيه، نعملوا تصبح وجهه جذابه. ونحن وصلنا استقبل هو سفراء الاتحاد الاوروبي في التوقيت الخطأ غير المناسب، لأنه نحن في أسوأ العمر سياسيا، وضعنا رث، وضعنا رديء. كان يفترض أنه نلقاو سمحني نلقاو حلول للأزمة وللزنقة السياسية ونخرج من الضيق السياسي، وبعد نجمعوهم مش نقولوا تفضلوا هاو رئيس برلمان ورئيس حكومة رانا مجتمعين لقينا حل سياسي نحبكم في المقابل تدافعوا عن الديمقراطية التونسية، لأنه الدفاع عن الديمقراطية التونسية هي دفاع عن ديمقراطياتكم، أمنا من أمنكم. هذا اللي كنت تتمناه، هذا الدريم الثاني بعد الجرين دريم. والقعدت كنت تحلم قل بعاد على البراند التونسي، بعاد على البراند التونسي. بربي نحبوا نعملوا تحيه لموظف في القصر الرئاسي اللي البارح توانسه تفاعلوا معه برشا. صاحب الكتاب هو نفسه صاحب الكمامه، هاكا هو يعطيه الصحه، نحييوه برشا ونتمنى له حظ موفق. ونتمنى بعد هذايا الرئيس اول حاجه يعملها على عجله انه ينتدب مستشار صحي لرئاسه الجمهوريه. اسمعني، مستشار صحي، نحكي على البروتوكولات الصحيه مش ما يسالش فهمي في الموضوع هذايا. طارق تفضل. خلينا نبدا ساعه بالجانب الشكلي. طبعا البارح كان حاجه مهمه برشا اللي صارت، لكن تم تشويشها بطريقه اخراجها. كيف المره اللي فاتت، كيف اللي صار وقت اللي بعث الرساله ينتدب مخرج يا سيدي، ينتدب مخرج. لا مستشار اعلامي تو سامبلومون. ما فما مشكل حقيقي في الديوان واضحه هذه، فما مشكل حقيقي يلزم فما مستشار اعلامي يعرف شو يختار. علاش يحكي بالفرنسي بالطريقه دي؟ كان ينجم يحكي بالعربي ويا فما مترجم، ما عندكش ترجمه فوريه تنجم توفرها. اللي خلى اللي الحاجه المهمه تو الناس الكل كانت تستنى منذ فتره باش يلتقي بالاطراف الدوليه باطراف دبلوماسيه. هاو واش عمل البارح، وراهو اللقاء صار لانه فما قلق من الشريك الاولاني نتاع تونس اللي هو الاتحاد الاوروبي. جوستومون راهو مش بالصدفه صار تقريبا عشيه الاعلان على الترقيم السيادي نتاع موديز، لانه فما قلق فعلي حول الوضع المالي نتاع البلاد في الوقت الاتحاد الاوروبي هو معناتها كيف ما تقول بين ظفرين الداعم. في نفس اليوم زاده في المجلس نواب الشعب ما عندناش لمحنا الفيديو بتاع السيد راشد الغنوشي يحكي بالانجليزيه مع سيد سفير الولايات المتحده، مي عنا فحوى، والفحوى تقريبا مش بعيده. مقابله دبلوماسيه سترة باهية. مقابله صارت تقريبا في نفس الوقت نتاع اللي فيها انه الولايات المتحده تدعم الانتقال الديمقراطي والى اخره. راهو لا سامحني طارق بخلاف رئيس مجلس نواب الشعب أكد للسفير الولايات المتحدة الأمريكية أن المجلس عازم على التعجيل ببناء المحكمة الدستورية لتكون المرجع المخول لقراءة الدستور. أي تعهد كبير، تعهد أي تعهد لأنه يعرف اللي جزء من استكمال المسار هو مرتبط بهذا. وأيضا المندام تاعو كرئيس مجلس نواب الشعب ربطها هو زاده نهار ربما اللي باش يخرج، واذا كانت تصير تفاهمات في مفاوضات قادمه انه يخرج ربما تكون مربوطه، هو طالب انه ما يخرج الا ما على الاقل يطلعوا 4 من مجلس نواب الشعب. وقالها البارح في الحوار اللي عملوا مع احد الاذاعات، قال نفس الكلمه تقريبا، راني انا قبل ما نخرج لازم ال4 نتاع المجلس يتعاملوا. دونك راهو الجانب الدولي، التعامل مع الجانب الدولي في الاساس
ماهوش سلبي، بالعكس يلزم الحوار مع الأطراف الدبلوماسية طارق راي ما تحتملش برشا أخطاء من نوع هذا. لا نعرف. لا هاني قلت لك أنا عمل غلط البارح في طريقة إخراج الموضوع وفي طريقة الحديث، أنه فينالمون أنا طمنهم لكن الطريقة اللي صارت تأكد لي حاجة المستشار إعلامي أكثر من مستشار صحي. فاصل وراجعين مع الصحة الإعلامية في 90 دقيقة. في 90 دقيقة مع خلود. نرجعوا لكم توت سويت في زابينغ شاكيب درويش طارق الكحلاوي باش نسمعوا راشد الغنوشي البارح في حوار على ديوان اف ام تحدث على موضوع وقفة المساندة للحكومة المنيف اللي حكينا عليها نهار 27. من بعد باش نسمعوا نور الدين البحيري يتحدث على الكتلة الديمقراطية اللي تحب تطيح الحكومة، كذلك غازي الشويش. باش نسمعوهم الكل ديزيكسخي بعضهم على خاطر نفس الموضوع ونرجعوا نعلقوا على الملف الكل. وأن نحن عشنا شهر ديسمبر وشهر جانفي كله مظاهرات، وحتى الآن مازالت مظاهرات بالليل والنهار وفيها حرق والناس تدافع عليها، مع ذلك انطلاقا من حرية التعبير. نهار اللي النهضة أعلنت أنها باش تعمل مظاهرة انطلق الصراخ، بينما هذا عمل عادي لكل أي حزب من الأحزاب أن يعبر عن رأيه وأن يرفع شعارات، وهو مسؤول على تحقيق على احترام القانون وتحقيق الأمن ورعاية الأمن. هل من إمكانية التراجع عن هذا التحرك الاحتجاجي؟ أخي يحب يستدعي السيد رئيس الجمهورية باش يحضر في مجلس نواب الشعب، يستدعي مكتب مجلس ولا يستدعي جلسة عامة، يولدي روح عليك. فين بلاد عايشين انتم؟ عارف رئيس غنوشي أمضى بصيغته رئيس مجلس نواب الشعب، ومن حقه ومن واجبه رئيس مجلس نواب الشعب من واجبه باش يدعو الحوار، والرساله اللي بعثها للسيد رئيس الجمهوريه رساله معقوله والنواب في الاصل يتبناوه ويدافعوا عليه، ومن حقه باش يوجهها بدون الرجوع للمكتب المجلس كذا. والجماعه اللي شدوا في الحكايه هذوما جماعه ما يحبوش حوار بين رئيس دوله وبين رئيس حكومه وبين رئيس مجلس نواب الشعب، كتله ديمقراطيه. به نواصلوا نسمو السيد غازي الشويش يمين عام التيار الديمقراطي. اليوم السيد راشد الغنوشي قاعد يتجاوز في صلاحياته وقاعد يمس من صلاحيات رئيس الدولة، خاصة الصلاحيات الدبلوماسية والسياسات الخارجية. اليوم في تعدي على رئيس الدولة، على صلاحيات رئيس الدولة. اليوم قاعد معناه يستغل فك المنصب نتاعه اليوم معناه لتحقيق معناه أهداف تتعلق بحزبه والحركة الذي هو يترأسها. وبالتالي اليوم السيد رئيس مجلس نواب الشعب هو جزء من المشكلة، وبالتالي ما ينجمش هو جزء من المشكلة يكون جزء من الحل. نحن طرحنا أن يكون هناك حوار ويكون هناك توافق في رئيس مجلس نواب الشعب وفي الحركة التي يترأسها وفي كل الأطراف السياسية والمجتمع المدني والمنظمات ورئاسة الدولة. غازي الشويشي هذايا كان نسمعوا فيه امين عام التيار الديمقراطي قبل نور الدين البحيري النائب عن حركه النهضه اللي يقول انه الكتله الديمقراطيه تريد اسقاط البرلمان. قبلهم سمعنا راشد الغنوشي اللي يقول وقت اللي النهضه قررت باش تهبط للشارع كثر العياط. دونك المعركه البارح اموا في لي ميديا في التلفز ولي راديو بين الكتله الديمقراطيه اساسا وحركه النهضه. شاكي ما الحاجه اللي ما تفهمش من جهه راشد الغنوشي يبعث برساله لقيس سعيد، وانا نعتبر الموضوع مهم انه انا مادد يدي باش نلقاو حل، ما استبقش ما فرضش شروط معينه شيء لازم يتعمل، هات نتقابلوا. راه ولا خلود انه الناس تلتقي على الطاوله واحده ولا امر صعيب برشا، لانه فما حواجز نفسيه وكانه ناس عافت بعضها، ولا رئيس عاف هشام المشيشي وراشد الغنوشي ما يحبش يناديلهم على طاوله واحده. معناها باش تعرف وين مشكله وجدانيه ولا مشكل نفسي ساعه واحد. اما ما يتقابلش معاه نخرجوا للشارع، لانه ظاهر الشارع مستهدف به قيس سعيد. فمن جهه تحب تكون قوه هادئه ونبعث رساله ونحب على حل، ولكن من جهه تحب تعبي الشارع. هل التناقض هذا انا صراحه ما فهمتوش. كنت اتمنى على رئاسه البرلمان راشد الغنوشي يكون له فرص ترانكيل كما يقول الفرنسيس، ان القوه الهادئه ما نحتكموش للشارع. هذه مشكله الفوق نفضوها الفوق ما نهبطوش بها للشارع. هذا واحد. اثنين، بالنسبه لسي غازي مع الاسف خسرنا الرجل اللي برزانته وبهدوءه داخل التيار. يبدو انه موجه التشنج والتصعيد داخل التيار غلبت حتى سي غازي الشويش. بمعنى انا نسال اليوم كي تقول لي راشد الغنوشي وكذا جزء من التوتر، حتى قيس سعيد جزء من التوتر وجزء من المشكل. اما هاو نسال انا سؤال ونسكر بهذا. سي غازي انت مشيت ودقدقت على باب كرتاج وهزيت مبادره حوار وقلت يرعاها الرئيس قيس سعيد، شنو كانت اجابه قيس سعيد؟ واضح طارق. توا ماهوش زمن نتاع تهدئه، واضح
تصعيد صاير في الاتجاهات الكل. اللي هو توا الوضعيه نتاع الفتره الاخرى اللي باش تتشلل فيها، مش تتشلك، ديجا تشلكت، تتشلل فيها حكومه المشيشي، بمعنى انه سيء ما عادش فما داعي. خاطر شنو هو التفاوض يلزم يكون واضح حول شنو؟ حول الابقاء على المشيشي وتسريحه، او انه راهو سيء ما عادش نجم يقع. وقت اللي يتم الاتفاق بعد ما نهبط للشارع ونعمل وكذا ونطلع ونهبط ونطلع ونبعث رفيقي يصعد كذا ويسب، ومن غاديك نور الدين البحيري والسيد فرجاني، بعد ما نعمل هذاك الكل تهدى الامور ويفهموا لي موازين القوى لم تتغير، حتى شيء ما تبدل، واللي راهو يلزم التفاوض ينطلق بشكل واضح وصريح حول ذهاب المشيش. وقتها نمشيو لعقده المنشار، الرئيس يحب يجيب هذا شويه لحظه، خلينا نكمل انا، نكمل. قيس سعيد طلب يعطيني انا هذا التقدير السياسي تاعي، هذا التقدير تحبني نعمل يا اخي بالسيف، هذا دخلت لك انا في تقدير السياسي، خليني انا هذا ينطلق حوار. قيس ما قالش هذا رؤيتي ماهوش باش مع العلم انه سامحوني معلومه مهمه، انه الهيئه الوقتيه لمراقبه مشاريع القوانين عبرت انه الهيئه غير مختصه للنظر في النزاع الدستوري بين رأسي السلطه التنفيذيه. سطل ما بارد واحد اخر على راس المشيشي، ان شاء الله ما يقولوش يمشي المحكمه العقاريه ولا المحكمه يعني المحكمه مش معناه هذا يعني انه الرئيس قيس سعيد يستبد بتأويل الدستور ويعمل منه دستور جيد. ما دام ما عندكش محكمة دستورية عمليا هو لديه الكلمة الفصل. ميرسي بوكو، يعطيكم الصحة. الأخبار نرجع معكم بعد في 90 دقيقة.